Hello everyone, how are you today? Salam alaikum. Kifik. Arabic? I'll do the English. Okay, excellent. أنا بحكي عربي. We wanted to let you know about some upcoming changes to the RAP program in Peterborough. في عدة تغييرات رح تصير بالبرنامج تبع الحكومة الفدرالية في مدينة بيتربرو، حابين نحكي لكم عليها اليوم. As of April 1st, it has been 1 year of funding for this program in Peterborough. ب1/4 رح يكون عام كامل 12 شهر من استمرارية البرنامج في مدينة بيتربرو. And we were given just recently a 3-month extension on that funding, which will lead us to the end of June 2017. وإجانا كمان تمديد للعقد لنهاية الشهر السادس، فهذا يعطينا كمان 3 شهور من العمل معكم. We have some changes coming up on April 1st, which is happening this weekend, that we wanted to share with you. وفي عدة تغييرات رح تصير ورح تبلش التغييرات تاخذ مفعولها في 1/4 طبعا بعد خلال الأسبوع القادم. The Resettlement Assistance Program is a federal program whereby we receive refugee families, we offer life skills and orientation sessions, and we help you find a permanent housing and promote independence for yourselves. لمحة بسيطة عن البرنامج. مثل ما بتعرفوا برنامج من الحكومة الفدرالية بموجبه نقوم باستقبال اللاجئين السوريين، نعمل لهم إقامة المبدئية، بنعطيهم عدة ندوات ومحاضرات عن الحياة في كندا للاستقرار في كندا، وكمان بنساعد لإيجاد المنزل الدائم. Our team does quite a bit more than this. We arrange for vaccinations, dental work, other health appointments, transportation, ongoing settlement needs, and employment. And the caseload for all of these things has been getting quite high. ولكن بحكم المدينة والبرنامج في مدينة بيتربرو عملنا شوي أكثر ما المطلوب مننا. على سبيل المثال عملنا مواعيد للقاحات، مواعيد الطبية، وفرنا المواصلات، عملنا اجتماعات للعمل، وهالاشياء كلها ما كانت مطلوبة من ضمن المقرر تبع البرنامج. So we're going to take a chance to distinguish or make a slight separation between the work done in RAP and then ongoing settlement work. اليوم رح نعطيكم فكرة، رح نفصل المرحلتين. رح يكون في راب واللي هو اللاجئين الجدد اللي عم بيجوا للمدينة، والراب سيتلمنت واللي هن رح يكونوا صار لهم زمان هون ومحتاجين مساعدة على المدى الطويل. RAP being families still in the temporary housing or very recently moved out of temporary housing, and then settlement being basically families that have graduated on from RAP into longer term settlement. التوطين واللي هو الراب ان هن الناس اللي عم تيجي جديد لساتهم بالنزل المؤقت او لسه انتقلوا على منزلهم القديم. الاستقرار الدائم واللي هو السيتلمنت راح يكون عن طريق الناس اللي صار لها زمان هون، استقرت ببيوتها، ولكن بتحتاج بعض الاحيان بعد المشوره، بعد الامور اللي تساعدها على القيام بنشاطاتها في كندا. The line is not just cut on arrival date or departure date into permanent housing, because sometimes families take longer to settle than others. But essentially, we want to communicate some of these changes that are coming up on April 1st. طبعا ما في عنا مثل ما تقول حد واللي هو بس انتقلت العائلة على البيت تبعها معناتها يوقفوا من الراب وتصير سيتلمنت. لا، طبعا كل عائلة بتطول من فترة للتانية لحتى تتأقلم وتقدر تعيش هون. طبعا هذا موضوع راح يقوم المركز الكنديين الجدد بإعداده وبإعلام العائلات من انتراب أو سيتلمنت. فاليوم حابين نقول لكم هالموضوع ونشرح لكم إمتى راح يبلش. Okay, so 4 things to cover: change of staffing roles, changing of how you book appointments, changing of how you contact staff, and how we close files. هنالك 4 أشياء أساسية راح تتغير في البرنامج اللي متعودين انتم عليه هلا حاليا. اول شيء اللي هو اختلاف الوظائف بالنسبه لبعض الناس. Change of roles, change of booking, change of contact, file closure. وراح يصير في كمان تغيير بطريقه التخاطب مع الموظفين هون. راح يصير في كمان تغيير بطريقه حجز
المواعيد وتغيير في طريقة إغلاق الإضبارة. Okay, so first of all, in the change of roles, Mr. Michael Nima, the distinguished Syrian Michael, will be joining the settlement team. طبعا أول تغيير اللي هو أنا مايكل بدي أنتقل من الراب وأصير بالاستقرار الدائم. Joining a role similar to Salwa. طبعا راح نكون أنا وسلوى بنفس الوظيفة مثل ما هي كان عم بتساوي الثلاث أشهر الماضية. Nora and Mahdi will maintain the rap portfolio, and they'll transfer their settled clients to Michael and Salwa. ومهدي ونورا راح يضلوا ببرنامج التوطين واللي هو الراب لاستقبال العائلات الجدد، اعدادهم، تسهيل الامور عليهم، وبعدين بيخرجوا هالعائلات من برنامج الاستقرار الى من برنامج الراب الى برنامج الاستقرار اللي هو السيتلمنت. Mr. Jack, he will manage the objectives of the settlement program, and he will work with Michael and Salwa, which will include booking of health appointments, management of settlement plans, especially the settlement plans resulting from the exit interviews. طبعا السيد جاك راح يكون مسؤول عن القيام بالاعدادات والاشياء اللي بتحتاجها السيتلمنت، وراح يكون بيشتغل معنا انا وسلوى. طبعا راح يكون هو مسؤول عن جميع المواعيد الطبية، الحجز والتخاطب مع العيادات. And that's the settlement of the former RAP clients. وهذا الشيء اللي كنا عم بنساويه، واللي هو الاستقرار والتوطين للناس اللي جايين صار لهم زمان. And so myself, I will manage the objectives of the RAP program with Mahdi and Noura, being the forming and introduction of the GAR support teams, housing, a bit into employment, and the coordination of interpreters. ومايكل راح يتابع ببرنامج الراب واللي هو استقبال العائلات الجدد مع نورا ومهدي، راح يساعدهم بإيجاد المنزل الملائم لهم، راح يساعدهم بشوي أمور العمل والتطوع، وكمان راح يساعدهم على إجابة على الأسئلة والاستفسارات اللي بتجي على أول ما الناس بتجي لهم. So Michael and Salwa will assign themselves to specific families, which they have already done, and they will communicate that to you, to the specific families, and they'll work through the rest of the remaining exit interviews, managing the settlement plans that come from those exit interviews with Jack. هلا حاليا في عدة عيال صار لها زمان هون، لذلك أنا وسلوى راح نقوم بتقسيم هذه العيال بيناتنا. هذا لا يعني كل واحد مسؤول عن عائلة، ولكن بس مشان يكون في مثل ما تقول مدبر عام لهالعائلة، ولكن نشتغل نحن كلنا كفريق واحد. راح طبعا نعلمكم شخصيا بالتغييرات ولمين فيكم مع مين فيكم تتابعوا. So then what you're doing is that you will be managing the settlement plans coming from the exit interviews. Excellent. And then العيال اللي هلا حاليا بالمنزل المؤقت او لسه راحت على البيت، راح نتابع معاهم انا وسلوى لحتى يتخرجوا من البرنامج المبدئي ويصيروا على برنامج الاستقرار الدائم. Mahdi and Noura will be assigned to the different RAP families that are either recently out of temporary housing or still in temporary housing. ومهدي ونورا راح يكونوا بيشتغلوا مع العائلات الجدد اللي وصلان جديد، لسه عايشه بالنزل المؤقت او لسه جديد انتقلت على بيتها الجديد. And they'll be notified of that as well. وكمان راح يجيكم خبر بهالتغييرات، وكل عائله مع مين عم تشتغل. All that being said, we're all still part of the RAP team, and we'll cover off for each other where we need to. هدول الاشياء حابين بس نطلعكم عليها، ولكن مثل ما ذكرت مسبقا نحن بنشتغل كفريق واحد وكلنا ايد وحده، فهذا الشيء بيساعدنا نحن على انه نسوي شغلنا بشكل افضل، ولكن كعمل نحن بنشتغل كفريق واحد بكل الاحوال. Okay, change of booking protocol. هلا شغله شوي مهمه واللي هي كيف فيكم تحصلوا على موعد بالنيو كنديان سنتر. Okay, and this one's going to shake a bunch of you up a bit. ممكن هذا شوي يسبب لكم ازعاج، ولكن هذا هو الشيء اللي نحن متعودين عليه هون. Michael and Salwa will no longer be available at all times during office hours for settlement clients.
للاسف انا وسلوى مثل ما بتعرفوا هلا دائما موجودين هون، فيكم تجوا وتحكوا معنا باي وقت. هذا الشيء راح يلتغى. راح تحتاجوا انه تطلبوا موعد لتشوفونا ونقدر نساعدكم. طبعا هذا الشيء بيساعد انه نعطي الوقت والاهتمام الكافي لكل واحد، احسن ما انه نكون قاعدين وبيجي شخص ثاني وثالث ورابع وبتصير ضجه في اشياء ممكن تكون خاصه احيانا ما فيها كمان نحكيها، فهالشيء رح يساعدنا نسوي لكم شغل افضل. Settlement clients that are now under Michael and Salwa, who approached Mahdi and Noura, who are no longer their files being managed by them, will be directed to book an appointment with Michael and Salwa. تمام. بالنسبه للناس اللي هن حاليا بالسيتلمنت واللي هن الاستقرار الدائم، Go ahead. هذا الشيء راح لو على سبيل المثال عندهم اي سؤال لنورا او مهدي، فنورا ومهدي راح يطلبوا منكم بشكل لطيف انه تعملوا موعد معي او مع سلوى للقيام بالعمل اللي بدكم اياه. يعني لو شفتوا حدا بالمركز ممكن يقول لك انا اسف ما في جاوبك على السؤال، لازم تعمل موعد. Vice versa, early rap clients who are no longer with Michael and Salwa will be directed back to Noura and Mahdi as they're assigned to. والعكس صحيح. لو انا شفت كمان لو جاني اي حدا جديد جاي على البلد وسالني السؤال، ممكن اقول له انت مانك بالسيتلمنت الاستقرار الدائم، انت بالراب والناس الجداد، لذلك لازم تحكي مع نورا او مع مهدي. Here's the big one. All clients under Michael and Salwa's purview will be asked to book appointments with them and not come in unannounced. كل الناس اللي راح يكونوا تحت اشرافي واشراف سلوى راح يحتاجوا انه يطلبوا موعد حصريا ليجوا على النيو كنديان سنتر. So I'm talking to you guys who always show up in our office all the time, which we love to see you. We love to see you, but the new change will be that you will have to book those appointments. So اهلا وسهلا فيكم مثل العاده دائما، ولكن مع تغيير بسيط واللي هو لازم تاخذوا موعد قبل ما تجوا. اهلا وسهلا فيكم دائما. طبعا بنبسط بنشوفكم عندنا بالمكتب، ولكن مثل ما انتم كمان بتلاحظوا احيانا ما فينا نقدم العمل او نساوي الشغل بسبب الناس الموجوده هنيك بدون موعد. So all clients must check in at reception, and Michael or Salwa will be called to greet them at the front desk, or let the receptionist know that they're not available. الطريقة بدها تكون تحجز الموعد قبل موعدكم شيء ب5 دقائق، ممكن توصلوا لهون على المركز تحكوا مع شامبين واللي هي السكرتيرة الموجودة على قدام الباب، وهي رح تجي تصرخ لنا ونحن بنجي وبنوديكم على المكتب أو غرفة الاجتماع اللي رح نسوي فيها الاجتماع. But we know that you'll still drop in, so we've set up something for that. بس نحن كتير بنحبكم وما بدنا نزعلكم، مشان هيك عملنا موعد تاني اللي هو بدون موعد. في عدة مواعيد رح تكون بدون موعد، فيكم تجوا بأي وقت بدكم إياه. So we've set up drop-in times for Michael, Salwa, and Mahdi to manage and receive individual family members who want to come in and discuss a bill that they got, or something about their Canada Child Benefit, or some form that they got in, or they just want to discuss something in general. We've set up times for them to drop in. في تقريبا بكل اسبوع ساعات معينه اللي هي بدون موعد، فيكم تجوا تحكوا مع الشخص اللي رح يكون موجود خلال الموضوع لتناقشوا اشياء بسيطه، مثلا مثل فاتوره التليفون، فاتوره الغاز، الكهرباء، امور تتعلق بضرائب الاطفال بالضرائب، او اسئله عامه بشكل كامل. ولكن الاسئله اللي ما بدها موعد او ما بدها تجي وتقعد هون بس شي 5 دقائق 10 دقائق. كمان هالجدول رح نعطيكم اياه ورح تعرفوا امتى هي الساعات ومين رح يكون موجود بهالساعات. So the drop-in space will be the Trillium space, which is in the main hall where all the offices are, where the boardroom, the big table is at the end. That will be the drop-in space at 3 specific times. رح يكون في 3 مرات بالاسبوع ساعات معينه ممكن تجوا بدون موعد فيها، والاجتماع او المكان اللي رح نكون قاعدين فيه كلنا اللي هو رح يكون تريليوم سبيس اللي بتعرفوه كلكم ضمن الان سي سي، بس تفوتوا لجوا بعد المكاتب مقابل المطبخ. So you can just go to the reception desk and say, I'm here for the drop-in time.
سو اذا عم تجوا بهالساعات ممكن بس تقولوا للسكرتيره انه انا هون لشوف مايكل بدون موعد، او بشوف حدا من الموظفين بدون موعد، وهي بتعرف رح تدخلكم مباشره على الاوضه لهونيك. You don't need an appointment. She'll just send you right back on in. ولهالشيء ما في داعي تحجز موعد او تخبر من قبل، ممكن بس تجوا وتشوفوا مين موجود ليساعدكم بالاشياء اللي بدكم اياها. So here are the 3 times. Monday morning from 9 in the morning till 11 in the morning. كل يوم تنين من 9 الصبح لل 11 الصبح. Wednesday afternoons from 3 p.m. to 5 p.m. كل يوم أربعاء من 3 لل 5 بعد الظهر. Friday mornings from 9 till 11. ويوم الجمعة من 9 لل 11. So Monday morning, Wednesday afternoon, Friday morning. الاثنين الصبح، الأربعاء بعد الظهر، والجمعة الصبح. Okay, we want this to be a time. I mean, we'll have tea together, we'll have coffee together. We'll try and make it a bit social, but we're just trying to control the amount of drop-ins and focus it a bit more. هل رح يكون طبعا موضوع عادي لهو ندوة ولا هو محاضرة، بنقعد بنشرب قهوة، بنشرب كاسة شاي، بنتناقش بموضوع معين ممكن الكل يستفاد منه، ولكن هذا شوي رح يوفر وقت للناس اللي بدها اهتمام او بدها اشياء شوي خاصة لتعمل موعد وتجي. اللي ما عنده كتير امور في بيجي باي وقت من الاوقات الثلاثة، واهلا وسهلا. If they want to bring desserts, should they be allowed to bring desserts? طبعا. again اذا بدكم تجيبوا معكم شيء من البيت او بسكويته، شيء حلو، اهلا وسهلا. What do you think? Should they? Of course. Yeah, that's a good idea. Okay, well, I don't know. You don't obviously don't have to. خاصة يوم الجمعة. Yeah, it's entirely up to you, but whatever you want to do, right? Okay, next, change of contact protocol. So حاليا في كمان تغيير بنظام الاتصال مع الموظفين. Use of work cell phones for the RAP caseworkers will no longer be allowed on evenings and weekends, except when they're in emergency contact rotation. So بالنسبة لأي موظف كونا مهدي، نورة، أنا أو سلوى، ممنوع منعا باتا نستخدم التليفونات تبع الشغل بعد الساعة 5 بعد الظهر. لذلك راح يكون في رقم طوارئ راح نزودكم فيه، وهذا الرقم راح يكون في اسبوعيا مع واحد من الموظفين ليقدر يجاوب على اسئلتكم او يساعدكم للاشياء الضروريه بعد الساعه 5. So that weekly rotation of somebody with an emergency cell phone number, it'll be on a weekly rotation, and the number will be given to those in temporary housing. الرقم طبعا الرقم راح يكون رقم خاص، رقم جديد، راح يكون مع موظف لمدة أسبوع، كل أسبوع راح يتغير موظف لآخر، وهذا الرقم راح ينعطى بس للناس اللي حاليا موجودة في السكن المؤقت. So those not on rotation, so if it's not your evening or your week where you're holding that emergency phone, you will turn your phone off at night and on the weekend. So إذا أنا مثلا على سبيل المثال ما هي مناوبتي لا أحمل تليفون الحالات الطارئة، معناتها أنا تليفوني للأسف رح يكون مسكر بعد الساعة 5 بعد الظهر والأيام الأسبوع، وخلال السبت والأحد هي عطلة الأسبوع. So we're almost done here. So the last section is on file closure. We want to develop tools for you families to move on from RAP into settlement and then to beyond into independence here in Peterborough. آخر شيء اللي حابين نحكي فيه اللي هو إغلاق الإدبارة أو تقديم الإدبارة من التوطين للسكن الدائم أو للحياة العادية. So one of them is we're going to develop a one-pager for specific to each one of you that has all the lists of the critical phone numbers specific to you, say with your doctor's name or with your health number, stuff like that. بعض منكم عملوا معنا مقابلة الخروج من برنامج الراب ليصيروا مع سيتلمنت، ولاحظنا كتير انه في عدة اشياء مثل اسم الدكتور، رقم الدكتور، عنوان الدكتور، واشياء تانية العائلة ما عندها علم فيها او ما بتعرفها كتير، وهذا كمان ممكن يكون بالنسبة لنا شيء ما صحيح، لأن لازم تعرفوا وين بتروحوا باسم دكتوركم. لذلك رح نعمل لكم صفحة كاملة لكل عائلة فيها كل المعلومات الهامة للعائلة، اللي هن دكتور الأسنان، دكتور العائلة، إذا في دكتور أخصائي، أرقام تليفوناتهم، عناوينهم، وأشياء تانية بتهمكم وبتفيدكم لتساعدكم على أنكم تقدروا تقدموا بالمجتمع الكندي.
We also want to get you all on Gmail Calendar. So I use Google Calendar to book all the appointments. We want you to be able to see your own calendar to know that you have a vaccination maybe coming up at the end of December of this year. طبعا كمان حاليا عم نعمل بريد الكتروني لكل عائله، طبعا اللي ما عنده، اللي عنده شيء منيح، ولكن اللي ما عنده بريد الكتروني عم نعمل لهم حاليا بريد. راح يصير هالبريد الالكتروني مستخدم ليوصلك مع التقويم. هذا التقويم اللي هو جدول مواعيد العائله، لذلك راح يكون في عندك فكره واضحه عن مواعيدكم اللي بتحجزوها عن طريق المركز لمده سنه على سبيل المثال. فعندكم مثلا ممكن تشوفوا امتى عندكم موعد اللقاحات، عندكم يا بعد شهر، شهرين، 3. فهالشيء كله راح يكون موجود على التقويم، استخدامه كثير سهل على التليفون، ولكن للاتصال مع التقويم لازم يكون عندكم بريد الكتروني. That's it. تمام، فبس خلصنا البريد الالكتروني بنقول لكم اياه وبصير عندكم اطلاع عليه. ان شاء الله ما كانوا معلومات كثير، وان شاء الله بنشتغل مع بعض لنظبط هالاشياء ونبلش شغل جديد وسنه جديده. شكرا. شكرا لكم يا جماعه.